شو هاي الكرتونة؟ هي مفاجأة يا بابا. مفاجأة؟ تعال شوف ايش فيه. هذا الغرض انا اشتريته من عند نيك. عم تروحوا مصراتكم على اغراض الانترنت؟ شو في هاي الكرتونة؟ شو حطيتوا حقها؟ هذا انسان آلي يا بابا. شو هذا بده ينفعنا يعني؟ رجل آلي؟ شو بدنا بالرجل الآلي نحن؟ شو حطيتوا حقها مصرات؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هذا رجل آلي؟ شو بدنا نسوي فيه؟ صرفتوا مصرات على رجل آلي؟ شو بيعمل هذا الرجل الآلي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هذا رجل آلي ولا إنسان؟ يا ماما هذا جهاز كشف الكذب. والله هذا كتير حلو. كذب؟ بدنا نحط مصرات حتى نجيب رجل آلي مشان يكشف الكذب؟ شو بيكشف الكذب هذا؟ ما لقيتوا تحطوا مصرات غير على هاي الشغلة هيدي؟ خربتوا بيتي. يلا نجربه على أبوك ونشوف. شو بدكم تشوفوا؟ يا بابا هذا يعني إذا حدا سألك سؤال جاوبت الكذب ضربك. بدك تجربوه علي؟ أنا بحكي كذب؟ أنا بدك تجربوه علي؟ جربوه عليكم. لا بدنا نجربه عليك أنت أول شي، لأنه في أسئلة بقلبي خانقتني بدك تجاوب عليها. تفضلوا. يلا لجيب كرسي. منيح جبت الكرسي، إجري ما عم بشيلوني، عم تروحوا المصرات على الرجل الآلي ومشان الكذب. رح بلش بالأسئلة. اوعك تكذب يا بابا، هذا الجهاز بيضربك. يضرب مين؟ أنا أصلا بكل الجهاز ماني مقتنع أنا. أنت وعدتني بس يصير معك مصاري بدك ترجع لي ذهباتي. أنت بدك ترجع لي إياهم ولا عم تكذب علي؟ أنا رح شنشلك بالذهب من فوق لتحت، بس اصبري علي، بس ليصير معي مصرات. أحلى ذهب بدي أجيب لك، شو بتطلبي ذهب رح أجيب لك، أساور وحلق وخواتم وشو بدك رح أجيب لك. هذا بتحرك. تكلم الصدق، أنت كاذب. شو هالرجل الآلي؟ أو كذاب، أنا الصادق. تستاهل، لا تكذب يا بابا. أنا كل مرة بطلب منك مصرات بتقلي ما معي. معك ولا عم تكذب علي؟ إيه أكيد ما بيكون معي مصرات، معقول ما يكون معي مصرات وما أعطيكي؟ أعوذ بالله. أنت كاذب، احكي الصدق. ما حبيت الرجل الآلي. قلت لك يا بابا ما تكذب. آخر سؤال يا أبو محمد، أنت بتحبني ولا لا؟ أكيد أنا طول عمري حياتي ما حبيت غيرك ولا شفت وحدة غيرك، وأنت أجمل وحدة في الدنيا، أنت نور عيوني، وأكيد ما رح طلع على وحدة غيرك. أنا بحبك وبموت فيكي، وطول عمري ما رح شوف غيرك أنا. أنت كاذب، أنت كاذب، يا أيها الكاذب. أي اخرج مني، اخرج مني يا جني. Yeah.